سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ سمحوا لي على هذه الغيبة الطويلة. اليوم غادي نشارك معكم الشباكيه. انا ديما كل عام تنشاركها معكم وتندير نفس المقادير اللي كندير ونفس الطريقة. هاد المرة غادي نذوب المقادير، خليكم معايا البنات. غادي نديروا كلشي دقه واحدة كيف ما كتشوفوا، طريقه سهلة وبسيطة غنبسطها لكم. يلا خليكم معايا. ها انتم البنات، غادي نبداو اول حاجة القوام. هنا عندي اللوز وزنجلان، طحنتهم مزيان وغربلتهم مزيان. غادي نبداو بالقوام هما الاولين. هنا مضوبله انا المقادير، جوج كيسان ديال اللوز مع جوج كيسان ديال الزنجلان مطحونين. اللوز خضر طحنته خضر، وزنجلان محمر شوية، طحنتهم مزيان ودوزتهم في الغربال. غادي نحطهم. هانتوما البنات كلشي غادي نطحنوه. هنايا غادي ندير القرفه جوج معالق كبار. انا قلت لكم دابا ضوبت المقادير، جوج كافيين، غير قلت ما غتكفاش. جوج معالق كبار ديال القرفه. كلشي غادي نديروه هنايا، حتى ملون الزعفران ضروري كيعطي واحد اللون زوين. غنديرو وحده حتى هي غنديروها هنا. يلا البنات، هنا غادي ندير جوج معالق في كيلو، يعني 4 في 2 كيلو. هذا نافع وحبه حلاوة مخلطين. ها جوج، ها 3، عمرتهم بزاف. 4 بلا ما نعمرها صافي. انا دابا مع تعودت ديما كنديرها صافي، حافظه المقادير بلا توجاد بلا والو. صافي غير كنطحن كلشي وكنوجدو كيف ما كتشوفوا. ها نتوما هادشي كله غادي نطحنوه، هو اصلا منيل وغيزيد يتطحن ب Moulinex. ندير واحد شوية ديال الكوزه البنات، انا عندي واجدة ومطحونه. مسكه حره البنات هي مدقوقه. هانتوما البنات حتى الفينو غادي نطحنو حتى هو معاهم. عندي كاس ديال الفينو في كل كيلو ديال الدقيق. الكاس الاول، الكاس الثاني. هانتوما البنات عندي كاس ديال الزيت والزبده مخلطين في كل كيلو. هانتوما انا درت هنا الزيت العادية النباتية، وهنا الزبدة مذوبه. هانتوما دابا كاس عامر في كيلو. انا غنذوب المقادير، غنزيد كاس ثاني، وهذا الكاس الثاني البنات. هانتوما بين الزبدة والزيت النباتية. هانتوما البنات غير شوية ديال الخميره، خميره حبيبات شوية شوية، خصوصا اللي غادي دير تبغي تخليها في الثلاجة الا شاط لها العجينة باش ما تخمرش. دابا غادي نديروا البنات الصفار ديال البيض، غير الصفار ماشي البيض. غادي نحيدوا البيض، نستعملوا غير الصفار ديال البيض. في كل كيلو كنديروا صفار واحد، هذا واحد. كل كيلو صفار بيضة وحده، هادو جوج. هانتوما البنات في الكيلو تندير ربع كاس خل. دابا انا مضوبله المقادير، غادي ندير نص كاس. بغيتي نحلو حيت ما بغاش يتحل، صافي نخليه يبقى يخوي شوية بشوية. نص كاس تقريبا ديال العنبانه باش كنعبر. هذا نص كاس ديال الخل الابيض. دابا غادي نديرو مزهر. الله ريحته شحال زوينة. كاس في كيلو، غادي ندير جوج كيسان. ها الكاس الاول وها الكاس الثاني. هاد القرعة تقريبا كتهز جوج كيسان، القرعة الصغيرة. واحد شوية ديال الملح البنات صافي، ونخلطو دابا هادشي. دابا غنطحنوا هاد المقادير كاملين البنات مزيان مزيان. هانتوما البنات، انا خلطو مزيان. دابا صافي غادي نبدا ندير في الدقيق وغادي نردو الماكينه. البنات، حتى خلطتها بانت ليا ما صفراش معنا، درت غير مكعب، ما درتش الزعفران. وانا غنزيد شوية الزعفران. عندي هذا الزعفران هذا، ما عرفتش واش حر ولا ماشي حر. حر. نصور مرت خويا، قالت لي حيت جابوا لنا خويا من واحد التعاونيه. هانتوما، ولكن المذاق ديالو رائع، غير هو صفر ماشي ما عرفت. المهم يعطينا النكهة ديال الزعفران. غادي ندير غير شوية ونضيف عليه شوية المزهر ونزيدو في الماء اللي غادي نعجن به. صافي، دابا غادي نبدا نضيف الدقيق ونعجن. دابا غنبقى ندير الدقيق شوية بشوية البنات وانا كنعجن. عندي هاد الميكه هادي انا عابرة فيها 2 كيلو، 2 كيلو ديال الفورص، الفورص ديال الحلويات. نضيف ثاني شوية ونعجن. كنبقى نزيد شوية بشوية حتى نكمل هاد الكمية ونزيد الماء اللي غيخص. نتوما عارفين العجينة ديال الشباكيه كيف خصها تكون قاصحة. غادي نكمل هاد الشيء اللي بقى ديال الدقيق ونزيد الماء الكافي ونرجع معكم. البنات، ملي تمشيو تجمعوا العجينة، غادي معنا مضوبله المقادير، دايرة 2 كيلو، قلتها لكم 100 مرة، دايرة 2 كيلو، دايرة 2 كيلو، غير باش تفهموها البنات مزيان. الماكينة انا كلها تندير صافي. ملي جمعت الدقيق ووصلت للقوام اللي بغيت، هانتوما تكون قاصحة شوية، تنبدا ندير فيها شوية بشوية، شوية بشوية، وكنعجن شوية بشوية وكنخدمها، كدلكها مزيان. الكويره اللي دلكاتها كنحطها ونعاود ندير الاخرى حتى كملت الكمية كاملة بالدليك. هانتوما البنات، ملي كدلكها، وري قربيها شوية هنا، كنديرها في ميكا ونخليها، نكورها، نديرها في ميكا ونخليها ترتاح، ونرمي تاني شوية دلكو مزيان ونحطهم في الميكات. خليكم معايا. ماشي مشكل. هانتوما البنات باش تفهموا، قسمت العجينة وكل مرة كنرمي شوية كيتدلك وكنلولبو وكنحطو في البلاستيكه. هانتوما البنات، دابا انا جمعتهم ودلكتهم وخليتهم هكا، ماشي قياس واحد ولكن ماشي مشكل، كلشي غيتطلق وغادي نعاود ندلكو بالدلاك. وانتم خليكم معايا تشوفوا المراحل، ما نحرقش لكم المراحل، خليكم معايا. هانتوما البنات، دابا المرحلة ديال كندلكو بالمدلك، ندلكو بالمدلك ونقادو الشكل ديال المسمن، نطويوها على 2 ومن بعد على 4 صافي، وكنحطوها ترتاح تاني. هانتوما البنات، حنا باقيين خدامين تنورقوا كيف ما كتشوفوا، كنديروا في الاكياس. من بعد غادي نطلقوهم في الماكينة صافي، ونبداو عملية التشباك. خليكم معنا. هانتوما البنات، حنايا بدينا الخدمة، كنشدو هذيك المربعه الكبيرة وكنطلقوها وكنقطعها قطع بحال هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، مستطيلات طوال، تندوزهم في الماكينة وصافي. كنستعمل الجراره ولا هادو، انا بغيتهم يجيو صغار درت غير هادي، هادي حيدت ليها اليد ديالها وكندوزها وتنشبكو باش تيجيو قياس واحد كيف ما كتشوفوا. هانتوما تيجيو قياس واحد بهادي. بالجراره تيجيو كبار، وانتي على حسب ضبطي العبار. شوفي. وتقديهم. هانتوما البنات، كناخذ هاد القطعة كندوزها بحال هكا. هيا هيا هيا. هانتوما كناخذ هادي كندوزها في الدقيق، كنسوسها وكندوز. هذا الصفر، هذا صغير، ترى تنقول كبير. هذا واش هذا كامل، عرفتي؟ Look at that. بلاتي يجي صوري من الجهة مزيان. هانتوما كنبقى، الا بقات كتلصق لكم دوزوها في الدقيق، دقيق ال force. ومن بعد كنحيدو هاد الزوائد هادو كيتحيدو، وكنحيدو هادو بحال هكا. شفتوا البنات؟ ساهله وكيجيو قياس واحد وكتسهل الخدمة. دابا غنبداو في الطريقة ديال التشباك. هانتوما كناخدها نسرحها شوية بحال هكا، متديوش على يديا عامرة بالدقيق. تندير وحده هنا وحده هنا هنا، هادو بجوج. وقفي، نعاود معكم واحد الوحدة اخرى البنات. هانتوما تتهزوا وحده تلقوا وحده، هاد الجوج تيتلاقاو لتحت، تيبقاو ثلاثة هنا وثلاثة هنا، وهادو تيتلاقاو كتجمعوهم. هي قاده راسها براسها. ها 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 صافي، صغيرة وزوينه. ها شفتوها؟ هانتوما البنات الطريقة نعاود لكم مرة اخرى. كنهزو هذا نطلقو هذا، نهزو هذا نطلقو هذا، ثلاثة هنا وجوج هنا. اخر وحده باش اللي ما عارفينش يعرفوا. البنات هنا من بعد ما سالينا الكمية كاملة ديال الشباكيه في التشباك، خليناها باش تنشف مزيان وتشد في راسها، عاد باش نبداو نقليو.